السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين حباباتي؟ اليوم ان شاء الله جيناكم بحاجة جديدة اللي هي غادي نعملوا معاكم بعض القنوات، غادي نعملوا واحد التحدي، غادي نديروا حلوة النيغرو ان شاء الله يا ربي تعجبكم. والقنوات اللي غادي نعملوا معاهم اللي غادي نديروا التحدي هما قناة طاطا ام يوسف غنية عن التعريف، صاحبه واجب، قناتها ما شاء الله تعمل حلويات، تعمل روتينات، تعطي نصائح، ما شاء الله يخرج الحسن من فمها. نطلب من كل وحده تشوف الفيديو تاعي تروح تزور قناة طاطا ام يوسف. وعندنا قناة الثانية اللي هي cuisine سهام، تاني تعمل طبخ وتعمل حلويات. وعندنا قناة ام البنات، وعندنا مطبخ ام رحاب. نتمنى كل وحده تشوف الفيديو تاعي تدخل تزورهم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نعطيكم هنايا المقادير. عندي هنايا كي نقولوا حنايا نص رطل تاع زبدة، نصف تاع الرطل تاع زبدة، وعندي كاس تاع سكر، عندي هنايا زوج صفار تاع البيض، وعندي زوج مغارف تاع كاكاو. غادي ندير معاها مغرف تاع شوكولا نوتيلا اختيارية، تبغوا ديروها تبغوا ما ديروهاش. وغادي ندير خميره الحلويات، نتوما ديروا كيس تاع خميره الحلويات ولا كيس ونصف. وغادي ندير معاها la vanille. غادي نبدا دروك بسم الله يا ربي على بركة الله. غادي نجيب الزبدة تاعي، غادي نعمل معكم حلوة النيغرو. هذه الحلوة اسمها حلوة النيغرو. غادي نجيب هنايا يعني درت الزبدة، غادي ندير زوج تاع صفار تاع البيض، وغادي ندير الكاس تاع السكر الرطب، غادي ندخل هذاك السكر الرطب مع هذوك صفار البيض. هنايا غادي ندير دوك زوج معالق تاع الكاكاو، وغادي نزيد مغرف تاع شوكولا. كما قلت لكم الشوكولا اختيارية، حنا غير شوية رانا باغي نقلشوها اليوم. غادي ندير الشوكولا نوتيلا، درت قد مغرف تاع شوكولا، كنقولوا الشوكولا السائحه. وغادي نخلط هادو المكونات. نتوما تبغوا تضاعفوا المقادير ضاعفوهم، انايا هنايا غادي ندير la vanille. ونزيد ندير خميره الحلويات. نسيت هنايا انايا ما قلت لكمش غادي ندير معاها مغرف تاع مايزينا، ما تكثروش لاخاطش المايزينا تخلي الحلوة كي نقولوا تخليها هشيشه، ورانا دايرينها غير بصفار البيض، ما تكثروش فيها المايزينا. انايا هنايا غادي ندير فيها مغرف تاع مايزينا، وغادي ندير خميره الحلويات. قلت لكم نتوما ديروا كيس ونصف. وغادي نجمع هادو المكونات. انايا هنا غادي نقعد نجمع في هذا الخليط تاعي بالدقيق الابيض. انا ياك نتوما كي نقولوا غربلوا الدقيق الابيض، ما ديروش كيما هكا. غادي نكمل على هذه الطريقة ان شاء الله، نجمع العجينة تاعي ونعاودوا نتلاقوا. انا العجينة تاعي ها هي لا بعد ما لميتها بالدقيق، الدقيق الابيض اللي هو الفارينه. ما تقعدوش شغل تعجنوا فيها، لموها غير بالاصابع تاع اليدين تاعكم. وان شاء الله غادي نتلاقوا في عملية التشكيل تاعها. انا هنايا العجينة تاعي هي لو راني ورقتها، درتها في بلاستيك، درتها هي في الوسط، درت بلاستيك من تحت ومن الفوق باش تسهل عليا، باش ما تلصقليش في الاخر، تسهل عليكم العملية. جبت رشمه كيما هذا على شكل دائري، تبغوا ديروا قلب ولا carré ولا كيما تبغوا نتوما. وغادي نقعد نشكل فيها كيما هاك على هذا الشكل، ونديرها في السنيوه تاعي. نتوما لا شفتوها تلصق لكم ديروا الطابع تاعكم في الدقيق الابيض. ان شاء الله الصورة تكون واضحة. غادي نكمل على هذه الطريقة. ها هي الحلوة تاعي درتها على هذا الشكل. انا الحلوة تاعي هي لا بعد ما شكلتها راني مسخنه الفرن على 200 درجه مئوية. انا الحلوة تاعي هي لا بعد ما شكلتها راني مسخنه الفرن، غادي ندخلها طيب وتقعدوا مراقبينها وانتم كل وحده والفرن تاعها. كاين اللي عندها تاع الكهرباء وكاين اللي عندها تاع الغاز، نتوما تعرفوا الفرن تاعكم كيفاش تستعملوه. انا هنايا بعد ما درت الحلوة تاعي طيب، الكريمة الزبدة غادي نوجدها معاكم. عندي هنايا 113 غرام تاع زبدة، عندي زوج مغارف تاع كاكاو، وعندي زوج مغارف تاع سكر، وعندي هنايا الحليب، شوية حليب. غادي ندير الزبدة تاعي هنايا في اللي نضربوا به البيض وكا. غادي ندير الزبدة تاعي هنا، غادي ندير معاها الكاكاو، ونزيد ندير معاها السكر، وغادي نقعد نخلط فيهم. انا هنايا غادي نزيد ندير معاها زوج مغارف تاع نوتيلا. الا ما عندكمش نوتيلا ديروا شوكولا السائحه ولا ما ديروهاش ثاني اختيارية. وغادي نقعد نرمي في الحليب غير بشوية ونقعد ندرب فيه. انا نقعد على هذه الطريقة ونقعد نرمي في الحليب ثاني غير بشوية، ما تخفوهاش. ما ديروش فيها الزيت، الزيت ما يتلاقاش مع الزبدة، كريمة الزبدة مع الزيت ما يتلاقاوش. من بعد كي شغل الزيت ينفصل على الزبدة، الزيت يجي غير في الحلويات ما يجيش كريمة الزبدة. انا الكريمة تاعي تجيني على هذا الشكل، ها هي لا ان شاء الله الصورة تكون واضحة لكم. هذا هو الشكل النهائي تاعها، شوفوا كي تجي روعه. انا هيا الكريمة تاع الزبدة تجي شابه، ديروا بها الحلويات ولا تغلفوا بها الكيك تاع الاعياد الميلاد ولا الكاب كيك تاني. والحليب ما درتش بزاف، درت غير قد 3 مغارف هكا تاع حليب، راه قاعد كيما هو. نتلاقوا ان شاء الله في عملية التزيين. انا الحلوة تاعي بعد ما طابت لي راني خرجتها. انا نبغي نحمر الحلوة شوية، ما نبغيش نخليها بيضاء. غادي نجيب الكريمة تاعي وغادي نقعد نعمل هكا في الوسط، كي شو غادي نزيد فيها شوية تاع الكريمة على هذه الطريقة، ونبلع حبه مع حبه. نزيد ندير حبه واحدة اخرى معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. وغادي ندوب الشوكولا ونزينها تاني بالشوكولا. انايا هنايا راني مذوبه الشوكولا تاعي، ها هي لا درتها على حمام مائي. غادي ندير معاها مغرف تاع زيت، زيت تاع الاكل، هاي غير المغرف تاع زيت باش تعطينا اللمعان في الشوكولا تاعنا. وغادي نخلط هادو المكونات. انا نجيب الحلوة تاعي كيما هكا ونقعد نفرغ في الشوكولا على هذا الشكل، ونقعد نخبط فيها كيما هكا، نخليها كاع تهود. وراني جايبه بلا كيما هكا ونحط فيها الحلوة تاعي. المهم انايا راني رجعت لكم. انا كنت حاسبه روحي راني نصور، هو التليفون طافي وانا نهضر بلا ما نشوف تليفون. انا راني زينت الحلوة تاعي بالشوكولا على هذا الشكل، ودرتها في المجمد، بردت لي شوية كيما هكا. وغادي كلمسه اخيرة غادي نعمل لها هذا اللماح على هذه الطريقة. نتوما هنا تنجموا ديروا حبه تاع لوز ولا كركاع ولا غير هكا تزيكزاكوها بالشوكولا، التزيين يبقى اختياري. غادي نكمل على هذه الطريقة ونعاود ان شاء الله نتلاقوا في الصحن التقديم. غادي نكمل على هذه الطريقة هكا ونتلاقوا ان شاء الله في الصحن التقديم. نزيد حبه معاكم. ان شاء الله تكون الصورة واضحة لكم. بالنسبة لهذا، انا هذا تاع الحلويات، هذا اللماع على هذا الشكل. غادي نكمل انايا ونعاودو نتلاقوا ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي تاع الحلوة تاعنا اللي درته معاكم اليوم. ان شاء الله يا ربي نكون وصلت لكم الفكرة ونكون خفيفة عليكم. وما تنساوش تروحوا تزوروا القنوات اللي قلت لكم عليهم. ومع السلامة. ما تنساوناش تعملونا البصمة، واللي ماشي مشترك يعمل الاشتراك. ومع السلامة.